بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله माशाअल्लाह क्या क्या है। वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. جزاك الله خير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله
الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار صدق